النهارده حبايب قلبي هنعمل مع بعض صابون صلب من الزيت المستعمل بدون ما نستخدم مع بعض صودا كاوية خالص. هنعمل صابون بطريقة سهلة وبسيطة. بس الفكرة ديت هي جديدة، ما تعملتش يعني ما فيش اي حد عملها ولا اي قناة عملتها، فبقدمها لكم النهارده حصري والاول مره على يوتيوب. اتمنى ان فكرتي السهله البسيطه النهارده تنال اعجابكم وتستفادوا بالفكره. زي ما انتم شايفين جربت لكم الرغوه بتاعتها، صابونه متماسكه. وشايفين الرغوه بتاعت الصابونه هتدي لك نظافه رهيبه بصراحه. طب ازاي الرغوه ديت بدون ما نستخدم صودا كاويه؟ فتابعوني عشان تشوفوا مع بعض الفكره، يعني فكره كده بافكاري، فاتمنى ان هي تنال اعجابكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أخواتي وحبايبي في الله في قناتي على اليوتيوب منظفات اقتصادية مع حنان الوراقي. تعالوا بينا الأول حبايبي نبدأ الفيديو بالصلاة على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام، ونشوف بقى نحتاج ليه. أنا معايا بروتين كده من الصابون، يعني بواقي صابون عندك، فهنستخدم معلقتين كبار من الصابون المبشور. يعني أي بواقي صابون بريحة فاضل معاكي بروة أو بروتين كده من الصابونة، فممكن انت تستخدميه في الوصفه اللي انا بعملها معاكي النهارده. والوصفه النهارده انا مش بعملها بكميه كبيره من الزيت، انا بعمل معاكم، كنت عامله الفيديو دهوت بصورك كتجربه، عشان كده استخدمت شويه زيت صغيرين. فقلت يا التجربه نجحت يا ما نجحتش. نجحت هنزلها معاكم، ما نجحتش خلاص. فهي التجربه نجحت الحمد لله معايا. يبقى كده معلقتين من الصابون المبشور زي ما انتم شايفين. هنستخدم 3 معالق كبار من الزيت المستعمل. لا زي ما قلت لكم هي الوصفه كنت بجرب ويعني بشوف التجربه هتنجح ولا مش هتنجح. فهي الحمد لله بصراحه الفكره طلعت جميله جدا. فكرت فيها فحبيت ان انا اصورها عشان لو نجحت انزلها معاكم. هنا بقى هنستخدم معلقه كبيره من الصودا اش، اللي مش بيكربونات الصوديوم، الصودا اش اللي هي الزهرة البيضاء بتاعة الغسيل. لا، وهنستخدم يعني معلقتين كبار من مسحوق الغسيل البودرة، ومعلقتين كبار من الصابون المبشور. نقول تاني المكونات: 3 معالق كبار من الزيت المستعمل، لا معلقة كبيرة من الزهرة البيضاء اللي هي الصودا اش. لو ما عندكيش فبتجيبي معلقة كبيرة من بيكربونات الصوديوم، بتحطيهم في مقلاية وبتحطيهم على النار لمدة 10 دقايق أو ربع ساعة على نار هادية، فهيتحول معاكي للصودا اش، فهتستخدميها. وهنستخدم معلقتين كبار من مسحوق الغسيل ومعلقتين كبار من الصابون المبشور. بنحط المكونات كلها على بعضيها بنقلبها، فزي ما انتم شايفين بتتشرب الزيت في ثواني. طيب انا حطيت حله على البوتاجاز وفيها شويه ميه غليته، وحطيت السلطانيه كده اللي فيها المكونات اللي انا عملتها معاكم مكونات الصابون، فحطيتها على حمام ميه سخن. طب ليه الخطوه ديت عشان تخلي الصابون المبشور يدوب. ويعني وبسيبه كده يعني حوالي ربع ساعه مش اكتر من كده، لحد بس الصابون المبشور ما يدوب والمكونات تختلط مع بعضيها، فبيبقى خلاص بطفي البوتاجاز وبيكون الصابون كده جاهز معايا اللي انا احطه بقى في القوالب. طبعا انت لو هتعملي كميه كبيره فشوفي بقى انا عملت بالمعلقه هتضعفي المكونات. يعني لو هتعملي بالكوبايه 3 كوبايات من الزيت، يبقى انت كده هتضعفي المكونات. يبقى يعني 3 كوبايات من الزيت هتحط لهم يعني كوبايتين من المسحوق الغسيل، كوبايتين من الصابون المبشور. يعني لو حابه تعملي بقى كميه. طبعا وطبعا الزهرة البيضاء هتحطي كوباية. فليه طبعا المكونات يعني لو مثلا شايفينها اللي هي كتير، بس هي طبعا بالنسبة للمسحوق او الصابون المبشور او الزهرة البيضاء، فبس هي بتساعد في تماسك الصابون، وبتخلي الزيت يتحول معاكي لصابون صلب. طبعا
بطريقه، هي الطريقه سهله وبسيطه. حابه تجربي وتجربي الوصفه في حاجه بسيطه، فممكن تعملي نفس المكونات اللي انا عملتها النهارده. بس انا بعد ما عملت كده وجبت القالب، قالب صغير كده زي ما انتم شايفين، قالب سيليكون، وبدات ان انا حطيت فيه مكونات اللي هي الصابونه اللي انا عملتها ايه معاكم. بعد ما بنسوي كده القالب بنسيبه بقى ايه كده، يعني انا سبته لمده اسبوعين. اسبوعين كانت الصابونه نشفت معايا وكانت زي الفل. فهنوري لكم بقى ايه شكلها دلوقتي بعد ما سبت الصابونه ديت لحد ايه ما نشفت. طول ما هي طريه في القالب ما تطلعهاش، بتسيبيها خالص لحد ما تنشف وتتحول معاكي لصابونه صلب. يعني ما تستعجليش عليها وتقولي ايه، وتقولي لا خلاص، او وهي طريه، فما تحاوليش ان انت تطلعيها من القالب. سيبيها خالص لحد ما تنشف، عشان طول ما هي طريه وحاولتي ان انت تطلعيها فهتلاقيها ايه بتتكسر منك، او مش بيطلع الشكل بتاعها مظبوط. فسيبيها خالص لحد ايه، لحد ما تبدا اللي هي تنشف زي ما انت شايفه. طلعت من القالب، وحابه ان انت تهويها شويه، بتحطيها مثلا كده في الهواء، يعني مش في الشمس. فانت بتحطيها كده لحد ما تبدا اللي هي بس تنشف. بعد كده بتبداي اللي انت تستخدميها. انا هنا بقى ايه، بعد ما طلعتها من القالب ووريت لكم بشكلها، فجبت شويه ميه في علبه، وطبعا ايه بجرب لكم بقى ايه وسفنجه، وبجرب لكم الروه بتاعتها. روتها جميله جدا، لان طبعا هي فيها مكونات تساعد تخلي الزيت يتصبن معاكي، يعني تساعد الزيت يتصبن ويتحول معاكي لصابون. مسحوق الغسيل اللي هو بتاع الملابس البودره، استخدمت منه معلقتين برضو من الصابون، بواقي صابون مبشوره، معلقتين. وكانت معلقه كبيره من الزهره البيضاء اللي هي السودا اش. قلت لك لو ما عندكيش بتعملي ايه، بتجيبي معلقه كبيره من بيكربونات الصوديوم وبتحطيها في مقلايه. وطبعا كنت محوله معاكم قبل كده، وكنت عامله السودا اش في البيت، وكنت مقدمه الطريقه، كانت حصري والاول مره على اليوتيوب. وطبعا في قنوات ياما جربت الطريقه ونجحت معاهم. وعملت لكم السودا اش في البيت بطريقه سهله، يعني طبعا ايه، هي 10 دقايق على البوتاجاز، بتحطي معلقه البيكربونات وفي مقلايه لحد ما تتحول معاكي البودره. فبتبداي اللي انت بتستخدميها في الوصفه. ما ينفعش ان انت تستخدمي بيكربونات الصوديوم على طول، لا. زي ما انت شايفه شكل الصابونه جميله جدا، متماسكه، اكنها معموله بالظبط بالصودا الكاويه. زي ما انتم شايفين حبايبي، طبعا روه فظيعه بصراحه وجميله جدا. وكمان هتديلك الصابونه ديت نظافه رهيبه للمواعين. ده يعني بتيجي تغسلي بيها المواعين، طبعا فيها مسحوق غسيل. احنا عارفين مسحوق الغسيل بيشيل اصعب الدهون في ثواني. كمان بينظف معاكي الاطباق والحلل، وبيديلها لمعه جميله جدا. الصابون، بواقي الصابون اللي هي بتاعه البشره، اللي هي صابون بريحه اللي انا استخدمتها، فطبعا بيبقى فيها صودا كاويه، بتساعد برضو الصابونه تتصبن معاكي، والصابون يطلع متماسك وجميل جدا. وبيبقى ليه ريحه برضو، يعني ريحه حلوه برضو، يعني زي ما انتم شايفين. بس الريحه دي مش هتاثر على غسيل المواعين. يعني الصابونه دي ممكن تستخدميها زي ما انت شايفه، الغسيل متعدده الاستخدام، ممكن تستخدميها زي ما هي كده للمواعين. وممكن لو حابه كمان اللي انت تحوليها لصابون سائل، اللي انت تبشريها وتعملي بيها صابون سائل، هيبقى برضو هتنفع وهتبقى جميله جدا. بتتعاملي معاها عادي خالص اكنك عامله صابونه صلب بالصودا الكاويه. برضو هتتعاملي معاها بنفس الطريقه، تبشريها وتبداي اللي انت بتدوبيها مع شويه ميه سخنين. وطبعا ما تحطيش الميه كتير، حطي الميه واحده واحده لحد بتلاقي قوام الصابون بقى جل كده معاكي. يعني الميه ملهاش عيار محدد، فهي الميه بتدوبيها في حبه ميه سخنين الاول، حبه صغيرين،
وبعد كده بتزودي الميه واحده واحده لحد ما توصلي للقوام اللي انت عايزاه، ميه بارده، وبعد كده بتستخدميها كصابون سائل عادي خالص. الطريقه النهارده بقدمها لكم الفكره ديت يعني فكره من افكاري، فاتمنى حبايبي ان افكاري تكون بتنال اعجابكم وتكونوا بتستفادوا منها. انا فكرت في الطريقه ديت بصراحه، ويعني قعدت قلت طب في بيجيني بعض المتابعين بيقولوا لي احنا عايزين بديل الصودا الكاوية. عملت لكم افكار كتير موجوده بديل الصودا الكاوية، عملته بافكار كتير في قناتي هنا منظفات اقتصاديه مع حنان الوراقي، وبرده على قناتي التانية ملكه المنظفات والتوفير حنان الوراقي قدمت لكم بدائل للصودا الكاوية، وده برده بديل برده للصودا الكاوية. اتمنى ان الفكره النهارده تنال اعجابكم، ولو حابين تجربوا جربوا كده في كميه بسيطه. شكرا للمشاهده، السلام عليكم.